العذر يا حسين طبينا بطمع وياك اخذ مني، انا من اهل الرياء اللي بدوا فيك اخذ مني. الما حصل وياك فلوس ما تاناك، شفت رادود ذب دشداشته السودا وبقى يغني. مواقف شفت يا مولاي بتشني، شفت اللي يشتغل بالفايز بعاشور هو وموكب حضرتك متعني. اقدم لك حضرتي المالي شي بالقاع، الما مرة نمت يم امي متهني. المستشفى اللي بناها براس سيد فلان ذن فلوسهن مني. الترب ليش اكثر من الناس اللي يصلون؟ الترب دام اكثر من الناس اللي يصلون. علي منهج الجوامع والقبب ذني، انا من اهل التجاوز. شو اللي بالجامع؟ اعطوني القاع بويا، اعطوني القاع عم اعطوني، وما يقبل الوقف الشيعي والسني. مواقف شفت يا مولاي بتشني، شفت عباس صاحبنا، عباس صاحبنا، عباس صاحبنا بنالك موكب ايش كبره امس شفته، بس مو نفس عباسك هذا اللي عندنا ما يدري عقب شهرين ما دفعت اجار اخته. رخيص اللي يذبح بعاشور وما شبعانه منه بطون عايلته. وزينب جارتي، زينب جارتي بمشايتك مولاي لازم كل سنة تلقاها موجودة. قلت لها المرة شامع على فقد حسين، كون هدومها من كل كتر سودة، وتجيك رموشها الداين الطير جناحها المحمرة اللي يلمع كل كتر بيها، التجاوبن اللبس موده. وقت يا حسين زينب باربعينك تجي على الموده.